لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. احنا مش عارفين نروح من الأهلي فين. امبارح على قناة الزمالك ابن ضاضة طالع بيتكلم مع الكابتن البندور، بيقول له انا قعدت مع اللعيبة بتاع كرة اليد ووعدوني بالكاس. فرحت انا كزملكاوي، فرحت. بقالنا فترة مش عارفين ناخد بطولة، واحنا معروفين في كرة اليد اللي احنا ملوك الصالات. وطبعا ماتشنا جاي مع مين؟ مع المنافس بتاعنا. المنافس بتاعنا اللي مش راحمنا، اللي مش راحمنا في كل البطولات، في جميع الالعاب. قلت يا ابو سينا ممكن النهارده فعلا كرة اليد تفرحنا. ده احنا لو كسبنا الاهلي هنروح كاس العالم، اللي احنا مش عارفين نروح في القدم، اللي احنا من ساعه ما ربنا خلق نادي الزمالك في الكوره مش عارفين نروح كاس العالم لكرة القدم. قلت بس هي الفرحه النهارده، هي الفرحه النهارده اللي الزمالك يكسب الاهلي يروح كاس العالم للانديه. النهارده ابتدى المباراه، الاهلي نازل طخ، طلع الشوط الاول فرق 4 للاهلي، فرق 4. نزلوا اللعيبه الشوط الثاني، الزمالك لعب وخلى الفارق بقى 1. هوبا اما الفرق بقى 1 لصالح الاهلي والمباراه قربت، جمهور الاهلي لقيت الصاله المغطاه بتتهز. فارق كبير، فارق عظيم، اديله عمري وبرده قليل. هوبا لقيت الاهلي ده اتغير، دب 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 دب، ولقيت الحكم بيصفر. الماتش انتهى موسيقار، الماتش انتهى ضاضة. خسرنا 27-24. يا لهوي، فين ملوك الصداد؟ مبلغ لسه طالع امبارح قال لك اللعيبه والمدرب وعدوني اللاعب الزمالك هيكون في كاس العالم للانديه، اللي ما عملهاش كره القدم هيعملها كره اليد. انتوا بتضحكوا علينا، انتوا بتضحكوا علينا على قناه الزمالك يا جدعان. اما ابنك قاعد مع المدرب ايه؟ وايه اللي بيحصل ده؟ ايه اللي هو الاهلي طالع لنا في البخت، هو الاهلي طالع لنا في البخت يا جماعه. الاهلي في جميع اللعبات خد خد خد. ايه ده؟ احنا هربنا منه في السوبر بتاع القدم، طلع لنا في سوبر اليد. حرام يا جماعه، ما كنا ننسحب ده، ما كان في حل، ما كنا انسحبنا وما تبهدلناش البهدله دي، وما تبهدلناش البهدله دي. الزمالك يخسر من الاهلي 27-24. يا نهار ابيض على اللي بيحصل لجمهور الزمالك. احنا مش عارفين نعمل ايه. احنا هربنا من سوبر القدم، طلع لنا سوبر اليد، خدنا على عينينا من الاهلي. طب ايه الحل يا عم ضاضة؟ الحل يابا اللي انا اجيب العصابه بتاعتي، قصدي مجلس الاداره بتاعي، واستقيل واسيب النادي ده وارحل. ارحل ارحل. طب نعمل ايه يا عم ضاضة؟ دي انت انجازاتك كلها خسرانه، انت وعيالك. ابنك قاعد يقول لك انا المسؤول عن كره اليد. طب اتفضل يا عم المسؤول، احنا خدنا على عينينا. الاهلي خدنا ورا مصنع الكراسي برضه في كره اليد. بنحبك بجد، مش يا كره اليد ومش اي كوره، كرهناك بجد يا كره اليد. احنا بقينا ملوك الصاجات مش الصالات، الصاجات يا ضاضة. انت خليتنا ملوك الصاجات. انت قبل ما تيجي كان الزمالك في كرة اليد بصراحة رقم 1، وباعتراف الاهلاوية يقولوا لكم انتوا في كرة اليد بصراحة انتوا رقم 1. جيت مسكت النادي وخليت ابنك ابن ضاضة الصغير يمسك يبقى هو المسؤول عن فرق الصالات. بقينا ملوك الصاجات من ساعتها، ملوك الصاجات. انت فكرتني في فيلم فؤاد المهندس بتاع حبيبي يا رقة، فاكر ولا لا؟ يا نهار ابيض يا جماعه، الف مبروك للنادي الاهلي. ارحمنا بقى يا اهلي، ارحمنا. عايزين نشم نفسنا ببطوله، عايزين نشارك في اي يا ريت الزمالك يشارك في البطوله العربيه، لان الاهلي مش فيها. وبدل الاهلي مش فيها فممكن احنا ناخدها، لان الاهلي لو فيها هيخفيها. الاهلي لو في البطوله العربيه هياخدها. احنا مجرد بين عباره قدام الاهلي اللي احنا فريق شفاف في جميع اللعبات. احنا شفافين، الاهلي مش شايفنا. الاهلي بينزل يدغدغنا وخلاص، ياخد منك الكاس، ياخد منك الدوري، ياخد اليد وياخد السله وياخد الطايره، واحنا ما بناخدش حاجه، بناخد بركه الدعاء ربنا. فارحمونا، ارحمونا عشان خاطر ربنا. سيبوا النادي واتكلوا على الله. متشكرين قوي على كل الهزايم وكل البطولات اللي خسرناها، بس نشم حاجه، نفسنا نشم هوا الربيع. ادي الربيع عدى وما شمناهوش. ليه؟ الاهلي مش مشممنا حاجه. الاهلي بومي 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 بوم في وشك في جميع البطولات. احنا مش هناخد حاجه السنه دي، ادينا طلعنا من كاس والدوري وافريقيا وجميع البطولات.
خلي بقى ضاضة يتبسط هو وعياله. الف مبروك للنادي الاهلي السوبر، وكاس العالم للانديه لكره اليد، وكاس العالم للانديه لكره القدم، وكاس العالم للانديه لكره السله. واحنا على الله بنسرع على الكونفدراليه، وموالنا كبير وموالنا ازرق. يا ليله زرقاء يا ليله زرقاء يا ضاضه.